Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire des exercices concernant la collection Univers Plus. La page 13, les exercices 1, 2 et 3. On va commencer. Exercice et problème. Page 13. Exercice d'application. تمارين تطبيقية. 1. Sans utiliser la calculatrice, effectuer يعني بدون استعمال المحسبة. مطلوب منا إنجاز ديال هاد التمارين هادو. عندنا A est égal 15 moins entre parenthèses 7 moins 6 plus 3. باش غادي نبسطو هاد العملية دائما غادي نبداو باش بداخل الأقواس. نبسطو 7 ناقص 6 نحسبوها ومن بعد غنمشيو نحسبو 15 ناقص هداك العدد زائد 3. غادي نديرو 3 ب3 ونشوفو الأجوبة ديالهم. عندنا ب تساوي 15 ناقص 7 ناقص قوس 6 زائد 3. دائما كيف ما قلت لكم غادي نبادروا اننا نحسبوا داخل الاقواس اولا. ما غاديش نمشيو نحسبوا هكا ولكن تنحطوا العمليه كما هي وتنحسبوا داخل الاقواس اولا. يعني 15 ناقص 7 تنحسبوا 6 زائد 3 تعطينا 9. اذا هذه هي اننا سنحسبوا داخل الاقواس اولا. ثم ثالثا عندنا سي تساوي 15 ناقص entre parenthèses 7 ناقص moins 6 plus 3. كذلك غادي نبادروا باننا نحسبوا داخل الاقواس. تنكتبوا 15 ناقص وتمشيو الحساب ديال هاد داخل الاقواس. نحسبوا 7 ناقص 6 تعطينا 1 زائد 3 تعطينا 4. اذا 15 ناقص 4. غادي نشوفوا الجواب ديال ثلاثه العمليات اولا. غادي نديروا 3 ب3. اذا على بركه الله عندنا A est égal 15 moins entre parenthèses 7 moins 6 plus 3. هي 15 ناقص 7 ناقص 6 عطاتنا 1. إذا عندنا واحد الإشارة سالبة. إذا غتاخد إشارة سالبة داخل الأقواس. غياخد واحد الإشارة سالبة اللي هي ناقص 1 زائد 3 تنحطوها. إذا غنمشيو على هذا المنوال من 15 ناقص 1 زائد 3 غتعطينا 15 ناقص 1 تعطينا 14 نزيدو عليه 3 تعطينا 17. إذا هذه هي النتيجة بالنسبة لبي. 15 moins 7 moins entre parenthèses 6 plus 3. كذلك غادي نبداو بداخل الأقواس. غنديرو 15 moins 7 نحسبو داخل الأقواس عطانا رقم 9. لاحظوا أن كاين واحد الإشارة اللي كاينة وراء القوس اللي هي سالبة. إذا غتعود عندنا ناقص 9 داخل القوس 9 ولكن خارج القوس هي ناقص 9. إذا 8 ناقص 9 عطاتنا ناقص 1. فهذا هو إنجاز ديال هاد التمرين هذا. فملي بقات عندنا 8 ناقص 9 يعني شنو تناخدو هنايا؟ تناخدو إشارة أكبر عدد. أكبر عدد عندنا هو 9. الإشارة اللي حداه سالبة. إذا تنقومو بعملية الطرح وتنحتفظو بالإشارة ديال أكبر عدد اللي هو ناقص 9. إذا غنتعود عندنا ناقص 1. غادي نمرو لسي. سي تساوي 15 ناقص قوس 7 ناقص 6 زائد 3. إذا كيف ما قلت لكم غنبداو بداخل القوس باش نحسبوه. 15 ناقص نفتحوا القوس نبداو بالحساب. 7 ناقص 6 تعطينا 1 زائد 3. إذا في المرحلة المجية 1 زائد 3 غتعطينا 4. إذا 15 ناقص 4. هاد الإشارة ديال الناقص يعني ضربناها في هاد العدد اللي كان داخل القوس. إذا عندنا ناقص 4. 15 ناقص 4 إشارة أكبر عدد كي دايرة. إشارة أكبر عدد هي 15 موجبة. إذا 15 ناقص 4 نقومو بعملية الطرح. 15 ناقص 4 تعطينا 11. نمر إلى دي. دي est égal à 19 moins entre parenthèses 15 moins entre parenthèses 12 moins 2. دائما تنبداو داخل القوس. يعني عندنا قوسين يعني تنبداو بالقوس الداخل من القوس الأول. فتنجزو هاد العمليه ديال 12 ناقص 2 من بعد ما تنبسطو تنديرو 15 ناقص داك العدد وفي اخر شي تنديرو 19 ناقص واحد العدد. اذا غنمروا الى او est égal 19 moins entre parenthèses. لاحظوا هنا عندنا جوج ديال الاقواس. اذا عندنا جوج ديال العمليات داخل الاقواس. عندنا الاولى ديال 15 ناقص 12 هي اللي غنقوموا بها اولا. من بعد ما تنحصلوا على واحد العدد تنقصوه من 2 واخر شي تنديرو 19 ناقص داك العدد المحصل عليه. غادي نمروا ل F égal à 12,6 plus 3 fois 4,2 plus 1,8 fois 2 divisé sur 6.
كذلك دائما إلا ما عندناش أقواس تنبداو بالضرب وتنتبعوه كذلك القسم، ومن بعد تنبداو من اليسار إلى اليمين. إيجاز ديال دي. دي تساوي 19 موان entre parenthèses 15 moins 12 moins 2. فلاحظوا عندنا هنايا جوج ديال الأقواس، فدائما غادي نبداو بالقوس اللي هو داخل القوس. عندنا 12 ناقص 2 تنحسبوها تعطينا الكالكول ديال 11. لاحظوا ان كاين واحد الاشاره ناقص تنضربوها في هذيك 11 تولي ناقص 11. عندنا كذلك 15 ناقص هاد 11 غتعطينا كم؟ غتعطينا 4 مع الاشاره ناقص غتعطينا ناقص 4. اذا العمليه غتصير هي 19 ناقص 4 تعطينا 15. اشاره اكبر عدد، قيام بعمليه الطرح العاديه ونشوفوا اشاره اكبر عدد اللي هو 19. اذا غنحصلوا على عدد موجب. نمر E est égal 19 entre parenthèses 15 moins 12 moins 2. غادي نبداو ب 15 moins 12 غتعطينا 3 moins 2 3 ناقص 2 غتعطينا 1 مضروب في 19 غيعطينا 19. إذا هذا هو الإنجاز ديال E. نمر F est égal à 12,6 plus 3 fois 4,2 plus 1,8 fois 2 divisé sur 6 est égal. فغادي نبداو بالضرب من بعد القسمة، ثم يعني تنسترسلو في الأجوبة ديالنا. 12,6 بلس 3 مضروبة في 4.2 تعطينا القيمة ديال 12.6. 1.8 في 2 تعطينا 3.6 مقسوم على 6. إذا عندنا 12.6 زائد هاد العدد اللي حصلنا عليه 12.6 زائد 3.6 مقسوم على 6 عطاتنا 0.6. إذا من هنا غادي نبداو من اليسار إلى اليمين. 12.6 زائد 12.6 زائد 0.6 غيعطينا القيمة ديال 25.8. إذا وصلنا للجي. G est égal à 12,6 plus 3 fois entre parenthèses 4,2 plus 1,8 fois 2 divisé sur 6. لاحظوا أننا عندنا نفس الأرقام تنبدلو غير الوضعيات ديال لي بارونتيز وكذلك زائد والضرب هكا. فهنا نفس الأرقام ولكن تيبقاو غير تيتبدلوا لي بوزيسيون ديال الأقواس. إذا غنشوفوا كذلك شنو عندنا. تساوي إيغال قوس entre parenthèses 12,6 plus 3 fois entre parenthèses 4,2 plus 1,8 fois 2 divisé par 6. K est égal à 12,6 plus entre parenthèses 3 fois 4,2 plus 1,8 fois 2 divisé par 6. إذا غادي نمروا باش نجاوبوا على هاد ثلاثة ديال التمارين ولا ثلاثة ديال العمليات. فبالنسبة للجي شنو عندنا واحد العدد وكذلك عندنا القوس وعندنا القسمة. فغادي نبداو بادئا ببدء باش إلا عندنا الأقواس وعندنا الضرب وعندنا القسمة فتنبداو دائما بالأقواس بداخل الأقواس تنحسبوه نبسطوه نقوموا بعملية الضرب، وكذلك عندنا هنا الضرب غادي نقوموا بعملية الضرب في آخر قسمة عاد باش غادي نبداو من 12.6 ونكملوا. إذا على بركة الله عندنا 12.6 نحطوها وننزلوها كما هي. عندنا 3 مضروبة في غادي نبداو بالقوس أولا 4.2 زائد 1.8 شحال عطاتنا 6. غادي نضربوها في 2 مقسوم على 6. غادي نمرو كذلك ننزلو 12.6 زائد شنو غادي عندنا هاد 6 غنضربوها ضرب ثاني تنسبقوا الضرب هي 6 في عندنا 3 في 6 هي 18 مضروبه في 2 غتعطينا 36 تنقسموها على 6 تعطينا 6. عاد باش نجمعوا 12.6 زائد 6 غتعطينا 18.6 18.6. هذا بالنسبه للجي. الانجاز ديال هاد العمليه ديال اي شنو عندنا الاقواس وعندنا ضرب وقسمه في اخر شيء. اذا شنو غادي باش غنبداو بداخل الاقواس اللي غادي نبداو بهذه وكذلك نحسبوا هذه ونبسطوها وتنضربوا هذا العدد في هذا العدد وتنقسموا. اذا نمر عندنا 12.6 زائد 3 شحال عطانا 15.6. 4.2 زائد 1.8 زائد 2 شحال عطانا هو القيمه ديال 8. هذا القوس هذا كامل عطانا شحال 8.
مقسومة على 6. إذا شنو غادي نديرو؟ كذلك غنضربو هاد العدد في هاد العدد ونقسمو كذلك. 15.6 في 8 شحال عطاتنا؟ 124.8 مقسومة على 6 غتعطينا 20.8. الإنجاز ديال العملية ك يساوي 12.6 زائد 3 في مضروبة في 4.2 زائد 1.8 مضروبة في 2 مقسومة على 6. شنو عندنا؟ غادي نبداو بداخل القوس، وفي داخل القوس غادي نبداو بالضرب. 3 في 4.2 شحال عيطينا 12.6. غادي نزيدو عليه هاد العدد غيعطينا القيمة ديال 14.4. إذن وعندنا 2 ومضروبين هاد 14.4 غادي نضربوها في 2 شحال غتعطينا 28.8. غادي نقسموها على 6 غتعطينا 4.8. هذا باش غادي نجمعوها ب 12.6 زائد 4.8 غتعطينا 17.4. غادي نحصلو من بعد ما غادي نجمعو 12.6 زائد 4.8 غيعطينا العدد اللي القيمة ديالو 17.4. إذا هذه هي القيمة ديال ك. نمر إلى ليكزارسيس نيميرو 2. كالكولي مطلوب منا أننا نحسبو. عندنا أ تساوي 15 ناقص 2 فوا 2. دائما تنبداو بالضرب. في هذه الحالة غادي نبداو بالضرب غنحصلو على 10. 15 ناقص 10 غتعطينا 5. نمر إلى ب تساوي 10 في 13.5 ناقص 3.5. فأول شي غادي نضربو 10 في 13.5 غادي تعطينا القيمة ديال 135 ناقص 3.5. غنقومو بالحساب ديالها. سي تساوي 16 ناقص 6 في 2. غادي نحسبو 6 في 2 غتعطينا القيمة ديال 12. 16 ناقص 12 غتعطينا القيمة ديال 4. دي تساوي 8 زائد 2 في 6. غنبداو 2 في 6 تعطينا 12 زائد 8 غتعطينا 20. إجابة على l'exercice 2 page 13. A égale 15 moins 5 fois 2 غتعطينا القيمة ديال 15 ناقص 10. 5 في 2 10 مع ناقص غتعطينا ناقص 10. إذا غادي نحصلو على القيمة ديال 5. نمر. B est égal à 10 fois 13,5 moins 3,5. شو تعطينا؟ تنشدو 10 نضربوها في 13,5 غتعطينا 135. تنزيحو الفاصلة تنزولو الفاصلة بالعشرات. إذا غتبقى لنا 135 ناقص 3.5. غادي نطرحو هاد 3.5 من 135 غتعطينا 131.5. سي لدينا سي تساوي 16 ناقص 6 مضروبة في 2. دائما غادي نبداو بالضرب. 6 في 2 عطاتنا 12. إذا 16 ناقص 12 إشارة أكبر عدد اللي هو 16 موجبة. إذا العدد اللي غنحصلو عليه هو عدد موجب. 16 ناقص 12 غتعطينا الرقم ديال 4. سي يساوي 4. نمر إلى دي. دي تساوي 8 زائد 2 مضروبة في 6. نضرب 6 في 2 تعطينا 12. نضيفها على 8 تعطينا 20. إذا دي تساوي 20. تمرين 3 صفحة 13. Effectuer sont utilisés de calculatrice puis ranger dans l'ordre croissant les nombres A, B, C et D. فعندنا بتيتا عندك فيها A, B, C, D وكذلك بتيت B A, B, C, D. مطلوب منا أننا نحسبوا هذه العمليات بدون استعمال المحسبة. utiliser sans utiliser le calculatrice يعني نحسبوا بلا استعمال المحسبة. وكذلك range dans l'ordre croissant les nombres A, B, C, D يعني وكذلك نرتبوهم ملي نلقاو القيم ديالهم في ترتيب تزايدي ordre croissant ترتيبا تزايديا. إذا عندنا A تساوي 28 moins 8 fois 1,6 moins 1,4. B égale 28 عندنا entre parenthèses 28 moins 8 fois 1,6 moins 1,4. أما بالنسبة ل C égale 2
C égale 28 moins, entre parenthèses, 8 fois 1,6 moins 1,4. بالنسبة ل D est égal 28 moins 8 fois, entre parenthèses, 1,6 moins 1,4. الملاحظ هو أنه عندنا نفس الأعداد، فقط هناك شونجمون ولا تغيير في الموضع ديال الأقواس. هذا ما كاين، يعني ما كاينش واحد تغيير في الأعداد ولا هكا، فقط عندنا واحد شونجمون فاش في لونتر بارونتيز تنبدل لهم الأمكنة ديالهم. فغادي نقرا جميع الأسئلة باش نمروا للجواب. بتيت بي، عندنا A est égal à 23 fois 7,1 plus 23 fois 2,9. بالنسبة ل B est égal 11,1 fois 17 moins 1,1 fois 17. C égale 5,4 fois 2,3 plus 2,7 fois 5,4. أما بالنسبة ل D est égal à 10,07 fois 8,7 moins 8,7 fois 0,07. إذا غادي نقوم بالإجابة على هاد العمليات. إذا غادي نبداو على بركة الله بالإنجاز ديال التمرين الثالث الباج 13. عندنا A تساوي 28 ناقص 8 مضروبة في 1.6 ناقص 1.4. غادي نجزو هاد التمرين، غادي نبداو بالضرب. إذا 28 ناقص، ملي ضربنا 8 في 1.6 غتعطينا 12.8. ما تنسوش الإشارة ناقص تنحطوها كذلك، وعندنا ناقص 1.4. إذا غادي نبداو من هنايا وغادي نمشيو نبسطو عادي. 28 ناقص 12.8 تعطينا 15 ناقص فاصلة 2 ناقص 4.1.4 يعطينا 13.8 13.8. نجزو التمارين ديالكم في لي بغويون ولا في الدفاتر وتأكدوا من الأجوبة. بي est égal هي 28 قوس 28 ناقص 8 مضروبة في 1.6 ناقص 1.4. كذلك غادي نبداو بدائخ الأقواس، فانتبهوا دائما تنبداو بالداخل الأقواس مضروب تنتبعوه بمضروب أو مقسوم على حسب شنو معطينا في التمرين، وفي آخر شيء إلا بقاو لنا غير الإشارة ديال زائد وناقص فتنبداو من اليسار إلى اليمين. إذا على بركة الله غادي نبداو بداخل الأقواس. 28 ناقص 8 تعطينا 20 مضروبة في 1.6 تعطينا 32 نطرحوها من 1.4 تعطينا 30.6. نمر إلى سي. سي تساوي 28 ناقص قوس 8 في 1.6 ناقص 1.4. فغادي نبداو دائما بداخل الأقواس، تنحطوا الرقم ديال 28 حيت ما غاديش نبداو به ناقص، فتندخلوا الأقواس باش نحسبوا 8 في 1.6. غادي نبداو بالضرب، هي 12.8 نطرحوها من ناقص 1.4 غتعطينا 11.4 مع الإشارة اللي كانت هنا منزلة، إذا هي ناقص 11.4. 28 نطرحوها من 11.4 غتعطينا 16.6. عدد موجب، علاش؟ إشارة أكبر عدد اللي هي 28 موجبة. نقوموا بعملية الطرح العادية، فغادي نحصلوا على عدد موجب اللي القيمة ديالو 16.6. بالنسبة لدي، دي تساوي 8 زائد 2 مضروبة في 6. غادي نبداو بالضرب، 2 في 6 تعطينا 12 12 زائد 8 تعطينا 20. إذا كان مطلوب منا أننا نرتبوا ترتيب تزايدي، فالترتيب التزايدي على هذا المنوال A أصغر من B أصغر من A أصغر من C أصغر من B أصغر من D. إذا D هي أكبر وحدة وتبعها B وتبعها C وتبعهم A. نمر لبتيت B. لدينا A تساوي 23 مضروبة في 7.1 زائد 23 مضروبة في 2.9. دائما تنبداو بالجداءات. إذا إلا ضربنا هذا العدد في 7.1 غيعطينا القيمة ديال 163.3. إلا ضربنا 23 في 2.9 يعطينا القيمة ديال 66.7. نجمعوا هذين العددين غنحصلوا على الرقم ديال 230. نمر إلى B.
ب يساوي 11.1 مضروبة في 17 ناقص 1.1 مضروبة في 17. إذا غادي نقوموا بعملية الضرب، هي الأولى غتعطينا 11.1 مضروبة في 17 غتعطينا القيمة ديال 188.7 والعدد ديال 1.1 في 17 غتعطينا 18.7. نقوم بطرح هذا العدد من هذا العدد غنحصلوا على العدد ديال 170. نشوفوا سي يساوي 5.4 مضروبة في 2.3 زائد 2.7 مضروبة في 5.4. إذا نقوم بحساب الجداء أولا. الجداءات فغير نحصلوا على الجداء الأول غيعطينا 12.42 الجداء الثاني غيعطينا 14.58. نجمعوا العددين غنحصلوا على الرقم ديال 27. غادي نجمعوا هذين العددين باش نحصلوا على الرقم ديال سي اللي تساوي لنا 27. غادي نشوفوا دي يساوي كم؟ يساوي 10.07 مضروبة في 8.7 مطروحة من 8.7 مضروبة في 0.07. إذا شنو غادي يعطينا هذا الرقم؟ هذا غيعطينا هذا الضرب هذا غيعطينا القيمة ديال 87.609. مع هذا الضرب غيعطينا 0.609. طرح ديال هذين العددين غيعطينا 87. اذا وصلنا باش نرتبوا الاعداد ترتيبا تزايديا من الصغير للكبير. اذا الصغير عندنا هو سي تبعو دي تبعو ا تبعو بي هو الاكبر. نمر الى التمرين الرابع صفحه 13. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas avant de quitter ma vidéo de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. À la prochaine vidéo.